في 40 سنة نخدم. انت وحدي. كنت شاب صغير ماشي متزوج كاع. طلعت بشوية بشوية، خاطر كان واد، هذا واد كيما هذا. ومن بعد جات la mairie دات الماء. هذا كاع كان واد، لا راهم ردوها على ذروتهم، راكم تشوفوا واش راهم يديروا. جات الشركة تاع نيسلي هذه كيف دخلت كيف خرجت والله ما نعرف. ما كاينش فيلا بصح normal كاين باكو طلع الواد. ايه صاحبي اسحقوا والو، اسحقوا والو، احنا نسحقوا والو. نسحقوا هذه. يا حسرة شفنا مالين يمهم استغفر الله يا ربي مع فرنسا. واليوم يحاول يقول لك انا الرب تاعهم. هو اللي شغله ما عرفش كيف داير. كيف طاح كل عام كل ما يجي الشتاء فصل الشتاء يطيح الواد. جماعة الرجال اللي طلعوا للجبال وحاربوا على وطنهم بقلوبهم، غدوة من غدوة فيهم اللي يهبل يهبل في الاستقلال اللي يعيش، واللي تشكوه في الحبس يتشكوه في الحبس، واللي يهجر يهجر ويعيش فقير إلى حد جاراته، واللي كاين اللي يقتلوهم. اوه الواد رايح هذا رايح غير المسافر البحر، يعقب على قرقور ورايح ماشي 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 بعيد. هذه la vidéo تاع كيفاش ترياليزات الفيلا complète. جاي في امريكا بلاصة اسمها بنسلفانيا.